صراحة حاجة عظيمة جدا، يعني في راديو طلعت الشاشات، يعني كل المقاسات كل الماركات، ده ايه ده؟ بس انا عايز اقول ملحوظة صغيرة. ايوه انا جبت شاشة قبل كده وبعدين يعني مش راح اتكسرت، الشاشة اتكسرت، فهل بقى لو انا جبت شاشة من عندكم واتكسرت ينفع تتكسر وهي ما بتتكسرش ولا ايه؟ هي ما بتتكسرش. ايه ده؟ ما بتتكسرش؟ انت استنى بس، اصل حاجة غريبة جدا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الشاشه الغريبه؟ والله حاجه كبيره. انا عايز طب بص بقى، استنى كده ما تتكسرش. ايوه ورجني على حاجه تانية. جميل ما شاء الله. ايه ده ايه ده ايه ده؟ يعني انا لما اخبط ايه ده؟ انت في كل مكان. حلوه قوي الغساله دي. انت عارف ان دي عليها عرض؟ ايه ده؟ انت دخلت هنا ازاي؟ وانت جاي راديو طلعت، هات معاك عربية عشان هتلاقي عندنا جميع الاجهزة الكهربائية.